السلام عليكم. عفسو شتي والو même si c'est un match nul et même si on a perdu les deux premiers matchs, c'est pas important. اللي كيفرحني c'est que le Maroc a gagné une équipe. C'est le plus important. Nous avons gagné une équipe qui peut tenir tête aux champions du monde. Et si le Maroc, le seul match qu'on a vraiment perdu, il faut être franc, le seul match où on a vraiment perdu, c'était le match contre l'Iran. À la dernière minute presque, un but inattendu, gênant. Mais le match contre le Portugal, nous ne l'avons pas perdu. On nous a fait perdre. Parce que VAR ما خدماتش. علاش ما خدماتش VAR ذاك النهار واليوم خدمات هذاك البيت. Je reconnais, il n'est pas hors jeu le but. Boussoufa رجع شويه بقى شويه اللور. C'est un but. يعني ما كانلاش نكذبوا. ولكن لو كان ما كانش الفار والله ما يتقبلش. La preuve c'est que l'arbitre ما قبلوش. L'arbitre ما قبلوش, le juge de touche ما قبلوش. Donc c'est pas grave. الحمد لله. Le plus important انا ماشي قضيه انا غير بغيت انا علاش درت اليوم درت هذا الفيديو وكنتكلم على الكره على الفوتبول. بغيت نضحك على واحد شي جزائريين اللي ما غنقولش سميتهم حيت شي الا قلت سميتهم غادي نعطيهم قيمه وغادي يقول il nous a comment dire, il nous a nommé. فهمتي؟ donc il a lu ce que nous lui avons écrit. alors انا هذوك الناس كاع ما نعطيهم وقت وما نقولش لهم سميتهم. كانوا كتبوا لي vous allez être laminé. وفين اخويا لاميني وشكون كي a mieux joué. ما écoutez احنا دابا احنا شكون اللي لعب مزيان مع ايران؟ حنا ما قدرناش نماركيو مع ايران. يافي هذوك الناس هذوك ايرانيين ما كيلعبوش الفوت, كيلعبوا لا ديفونس. مع البرتغال on a été comment dire سميتو ليزي. nous avons été lésés. il y avait des penalties. كنت فرجتو في لي زيميسيون ديال بين سبور في داك لابري ماتش اللي كيديروا راه قالوها شحال من قال لك لو ماروكان ايزون ايتي ليزي. يا ما وعلاش حنا حتى الفار ما جا حتى لعندنا وهو يوقف ما يخدمش ما خدموهش. علاش هذاك الاربيت مشى طمع في التيشورت ديال كريستيانو رونالدو. ها انتم باش كتعرفوا راه هذا لو بلوز امبورطون. انا هذوك نقول لدوك الكلاب nous n'avons pas été laminés. ما خديناش 3-0 بحالكم نتوما مع البرتقيز. حنا خسرنا ب1-0 وتشمتنا. فهمتيو؟ تشمتنا اي اون بلوس حنا نتوما كتلعبوا غير اميكال ما عندكم فنافي ريان ا بيردر. حنا اون جوي بور لا كوب دو موند سي ديفيرون. فهمتي؟ ما كاينلاش يا هاد ما كنقول انا ملي كنقول يا كلاب دوك الجزائريين اللي كيعيروا المغرب باغينو يخسر دابا. حيت دابا هما ما مشاوش. دابا المشكل دابا دوك الكلاب حيت هما ما مشاوش. خص الجار اللي عندهم هما عادو حتى هو ينهزم. حيت لا دابا سي سا لو بروبليم. دابا هما داك لو فوت ديالهم سي لا ديكونفيتور. تو rien ne marche pas. rien ne marche. لونترونور يلاه جراو عليه البارح. اللعابه كل واحد باغي يشد الشرق ويشد الغرب. شاف داك الشيء فهمتي داك الشيء ما لي ماغوي ما بقاش داك الشيء ديال مانو ايزون ان بروبليم. وتخيلوا دابا واش تخيلوا عباد الله لا يعقل على قله لي زونترونور في العالم طامعين لينا في ديالنا ارفي ديالنا. او وسيروا قلبوا وسيروا كعطى الله لي زونترونور ما على قلتهم. ما si vous n'arrivez pas à trouver des entraîneurs algériens, allez les importer de l'étranger. C'est que ce que vous ne voulez pas comprendre, c'est que c'est les entraîneurs qui ne veulent pas de vous. Parce que هذاك خليلوفيتش راه هو اللي مشى ماشي نتوما اللي جيتوا عليه.
Pourtant, il était bien gâté, bien payé. Voilà qui chef avec le milieu dans lequel il évolue. Il a préféré s'enfuir, أخويا. ما بغاش جابوا لكم هاد الجزائري بن عمكم. Moi, la vérité, quand je l'ai vu les premiers jours, je dis هذا ما يطولش. Surtout quand j'ai vu l'équipe, la déconfiture de l'équipe. حيت تعرفوا واحد القضية. انا هاد الهضره اللي غنقول لكم ديما كنبغي نقولها لكم كنسى وجات المناسبه نقولها لكم. راه كيكون واحد الوقت البلاد كتكون مزدهره من جميع اقتصاديا، فينونسييرمون، سبورتيفمون، كل شيء. دوك البديه ياتسا 5 ans لقدام. Depuis 2014 قبل من 2014 الجزائر elle avait le vent en poupe. فهمتي؟ كانت الحبه داخله على الجهد، البترول بول طالع للسما 110 $120. فهمتي؟ وكانت عندهم تري بون ايكيب. حيت راه بعد النوات راه الشمعه كتشعل، كذوب الله حرام، الشمعه كتشعل. راه ماشي صاغي تو المون، صاغي ا بليزيور بي، ولكن هذيك تقريبا واحد اون بون ديزان داني وبوتفليقه برك كيصرف، برك فلوس داخله ما خارجه، وليكيب داك الروح الوطنيه حيه عليهم بوتفليقه بالاخص ملي ليكيب ناسيونال كتلعب اتي بيان كلاسي اون افريك اي تو التروك. الوغ بور بوتفليقه سيتي لا بي، حيت الشعب الجزائري عطيه الكره صافي يسكت. ولكن دابا مع الكره ماشي كترجع لورا، بداو عرفتي بحال المرميطه دابا راه كوكوت مينوت كتعمر، دابا راه كتعمر، كتلقاو شي واحد الوقت تفرقع. حيت دابا شنو هو اش واقع دابا في الجزائر؟ واقع اولا الماده قليله، الشوماج كيكثر، المعيشه كتغلى، وداك الشيء اللي كان كيسكتهم اللي فاش كانوا كيتلهاو الكره ما كاينها والو. والمهم يا سي ما نقولش سميتكم، ما نقولش هذاك وهذاك، شحال من واحد جزائري اللي قال لك لو ماروك يفا سفير لاميني با لاسبان. ها انتم شفتوا النتيجه، الحمد لله خرجنا بوجنا احمر شريف. فهمتي؟ سي سولا نافي با ايتي لو ماتش دو بورتوغال اللي خسرنا فيه الاربيت في دوك لي بينالتي اللي ما عطاناش، لي كوفرون اللي ما عطاناش، والفار كاين هو ما مشاش، الا با كونسلتي. عرفتوا علاش الا با كونسلتي؟ سي يا دي بيرسون qui ne le sachent pas, qui ne le savent pas. C'est que la fréquence d'émission ديال هذوك الصناطات ديال الاربيت كانوا ايدونتيك لا فريكونس ديال شي با داكشي ديال لي بومبيي ديال لي انسوندي. اسكي في كو هذاك ما كان كيسمع والو، هذاك الاربيت في الصناطات ديال ودنيه ما كانش كيسمع والو. وي سارتانمون راه كانوا يمكن قالوها ليه، ولكن ما تلحقوش الهضره باللي راه كاين كفره، ولا كاين بينالتي، ولا كاين باسكو سيتي فلاغرون بيس تو لو موند لو دي. فهمتي لي زامي؟ مو انا المهم j'étais heureux que le Maroc sort avec un nul alors qu'on gagnait à la dernière minute. Une erreur de la défense marocaine. Mais c'est pas grave, alhamdoulilah. Nous avons gagné un bon entraîneur avec une très belle équipe, très jeune. فهمتي؟ وباقي المستقبل قدامها. فهمتي؟ هذا دابا اللي بغيتكم تعرفوا، دابا حنا دابا الناس غادي لي زيكيب الواعرين اوروبيان وتو غاديو يقلبوا يلعبوا مع المغرب، غادي يعرفوا المغرب سي فالور سور، سي افيك سي با ماشي دوك اللي غا كيضلوا كيجريو على الكره. الي لي زامي بغيت دابا خليت السبور، دابا غندوز لشويه السياسه. الي اون سو فوا تالوغ. الاصدقاء انا ديتكم لا كوميونيتي ديالي، وغادي ندخلوا ليها الاولى. فوالا حنا مشينا ليها، وبغيتنا نديرو اون بوتيت ريفي دو بريس ديال لي زارتيكل ديال اليوم. الور هاد الارتيكل الاول هو تبهديله. كتعرفوا شنو جو دي اول الجيريان؟ اسكي ساف واش كتعرفوا شنو معنات بهدلتي بينا؟ زعما راك حشمتينا. فهمتي؟
تبهديله نو فينيغا جامي. فهمتي؟ قلت لكم داك النهار كان عباس قال لي بغينا غادي نبغيو بوتفليقه نطلبوه. الاخر البارح قال لهم هذاك الوزير الاول ديالهم قال لهم حنا راه بغين غادي خصو لابد ما يكون بوتفليقه يرجع لواحد العهده الخامسه. واليوم هذا غول عمر غول قال لهم حتى حنا بغينا ذاك السكرتير جينيرال دي فون دو ليبراسيون ناسيونال جمال ولد عباس بون هذا نو كاسكي راكون. والمهم هذا قال لهم حتى حنا بغينا يتقدم. قال ها انتم شفتوا هذا الكماره هذا حتى هو حيت واكل حتى هو كان هذا اللي كان مينيستر سي جو بار دو مو ترومبي اتوندي فوار je ne sais pas dans quel ministère il était. Il a été mis à l'écart, mais vous savez, Romain, il a été mis à l'écart ou là. C'est le secrétaire du Rassemblement national démocratique. باش كتعرفوا التبهديله. واش عباد الله السيد راه هو en 2019 il aura 82 ans. و 82 ans وسير تنعس اخويا، سير تجلس، سير دير صحابك شي واحد في بلاصتك بحال دار إلتسين. كيف دار إلتسين كان خنزها على روسيا. كاع ديك الملاير اللي سلفوه لو فون مونيتير انترناسيونال حرقهم طبهم هو وصحابه وكل شيء. اش قال؟ كيف غندير انا؟ كيف غندير الا مشيت الى ما درت شي واحد غادي يدوروا بيا، غادي يحاسبوني من بعد انا وعائلتي وصحابي. حيت هادشي اللي واقع في الجزائر بوتفليقه وعائلته وصحابه. خص يكوفري شكون خصو يبقى هو باش يبقى يكوفري عليهم. فهمتي؟ حيت غدا ولا ما عرفنا شكون اللي غادي يحكم في الجزائر. الا وقعت شي حاجه ولا داك الشيء، شي وحدين جداد اللي ما باغينش هاد القنص القديم ما تعرف يدوروا عليهم. اش قال؟ هاد المكلخين ماشي يقلبوا على شي واحد باقي عاد صغير باش يدير عهده وجوج ثلاثه د العهدات، هو يكوفري عليهم، يكوفري على حتى على اولادهم. فهمتي؟ في بلاصه اللي يقلبوا على واحد صغير هما كيدير لي هاد الشيباني. واش هاد الشيباني شحال غادي يطول؟ شحال غادي كاع يعيش سميتو؟ هو من اللي غيموت. ايوا كيف غديروا؟ هو داك الشيء نديروها من النهار الاول. دبروا عليه شي واحد باقي صغير ما كبيرش بزاف 60 عام ولا 55 عام اللي غادي يستر عليكم، ديروا تشرطوا معاه لي كونديسيون. ها انت غتولي رئيس، ولكن بشرط حنايا وعائلتنا وقبيلتنا والراسه ديالنا ما تقربوش لينا. فهمتي؟ مي ils sont cons. Ils sont pas aussi malins que les Russes. Allez, à plus. Encore une autre. Je sais pas pourquoi je voulais couper alors que là ça suit. الور هنا عرفتوا راه هذاك الفضيحه. انتم واحد الفضيحه ديالت ما غاديش ندوز لكم لا فيديو حيت ما نتاعي شيء. فهمتي؟ الور هذا سي نيوز كيتهموا. واش عرفتي واش ما بغيتيهمش عندك؟ مي سي با اون ريزون. شد الطياره ما بغيتيش دوك لي ميغرون، سي با اون ريزون باش تركب. انا عارف الجزائر ما باغينهمش، ما تقولش ليا حتى بعض المغاربه ما كيبغوهمش. فهمتي؟ هادشي انا عارفينه، ولكن فو افواغ ليسبري ايمانيتير. خص تكون راه ماشي حيوان ولا حشرات ولا راه انسان. هادوك والو ما كتحملوهمش، راه انسان. هو ما اش غتخسروا؟ نتوما عندكم الكيروزان، عندكم الطيارات، عندكم النفط، عندكم الغاز. علاش ما سيدي ما تركبوهمش في الطيارات وتصلهم لبلادهم، تحطوهم في المطارات ديال بلادهم، تقولوا لهم حنا ما عندناش باش نعيشوكم، عندنا حتى حنا راه عندنا الشوماج. ولكن واش تشدوهم وتركبوهم في الكيران وتلوحوهم اون بلان ديزير؟ لو كان غير كان شي مدينه ولا في الصحراء والله لا. شوفوا هاد لا فيديو هادي، سيروا هاد لا فيديو هادي ودخلوا ليها وشوفوا الكيران شحال من كر مستف في الخلا ما كاين لا مدينه لا والو. وشحال من مراه ولدات في الصحراء ومات ماشي ولدات، دي فوس كوش. فهمتي؟ دي فو او لا لا bon c'est pas grave. C'est mon frangin qui m'appelle. C'est pas grave. قلت لكم ومراه العيال شحال من مراه ولدات اون بلان ديسير وكيعاودوا كيقول لك اون ليزا اونتيغي في لو صاب.
حيت سي دي فوس كوش. وشحال من واحد لقاو في الطريق ميت شحال. واش الله يحفظ وصافي الله يحفظ. حنا نزيدو. انتو l'Algérie accusée d'expulser des migrants. هذه زوينه هذه. انتو شوف الجيري les islamistes gagnent du terrain. À Gigel, le maire de l'Aouna interdit les shorts en ville. او دابا انا بغيت نعرف سيغتانمون ملي قال لي شورت اون فيل زعما رجال ما خصهمش يلبسوا الشورت. والشورت شنو هو الشورت بعدا؟ سي كوا ان شورت؟ الا كان لا طاي ديالو واش تحت لي جونو وفوق لي جونو ولا فوق كاع الشورت بحال ديال البحر ولا ديال ان بيرميدا اسكو سي ان شورت؟ دابا ملي كيمشي شي واحد يوقفك يقول لك انت لابس مثلا برميدا يلا واش غادي شورت ولا دابا حيت الشورت راه كاين الشورت طويل الشورت قصير الشورت قصير بزاف كاع باش فهمتي. وهاد قلة العقل وهاد قلة ديروا قوانين غير ها المرسوم اللي خرج ديال لو مير اللي كيمنع لي شورت باش ممنوع عليك تمشي بالشورت في المدينه. يلا الا شدوك يطولوا لك يزيدوا لك واحد الطر ديال الثوب في الشورت باش يولي يولي بيجامه. يعني با نزيدوا هذا شكون هذا؟ وي هذاك البوشي حق البوشي. قلت لكم البارح قلت لكم على البوشي وقلت لكم راه دابا عاود شي واحد اخرين جداد شدوهم ما خلوهم ما شدوا. دابا لحقات القضيه حتى المطار لايغوبور وهذوك الناس اللي كاينين تما حتى هما شي وحدين داخلين في المعمعه. صحاب المطار صحاب المرسى صحاب لا ماجستراتور صحاب لي زون بوليتيك و سارتانمون دو يافوار دي بوليس دو لا بوليس فهمتي لي غرادي دو لا بوليس راه كلشي مخنزها. ودابا المشكل اللي كيضحكني وهو داك سميتو الوزير الاول بحال الا زعما اش قال راه باغيين يدمروا الجزائر زعما بحال الا سي كوم سي يافي دي جون اكسترن. اوغوزمون كي نون با دي الماروك ما خصهم غير يقولوا المغرب هو اللي مصيفط لهم هذيك. ما عرفت كيف ما قالوهاش حيت اولا الببور ما داش على المغرب. لو كان زعما تراكا في المغرب ومشى بحاله غنقولوا المغاربه هما اللي خشاوها تما فهمتي. ولكن الحمد لله السبنيول هما اللي علموا الجزائريين والجزائريين مشاو تلقاو الببور في البحر قبل ما يدخل للمرسق فهمتي. باش حتى احتياطا باش صحاب البوليس ما يتوسخوش حتى هما فهمتي. فوالا هادشي بغيت نقول لكم. هذا ولد تبون حتى هو الي امبليكي وشهر هادشي باش وقع هادشي. هاد قضيه هاد الحريره ديال الكوكايين صافي ان موا سا سي برودوي. الور هما يلاه دابا عاد بداو كيتحركوا لي زون بوليتيك فيكتو هادي شهر في يومين 3 ايام 4 ايام من الاولى فهمتي. انت لي بوليتيك réagissent près d'un mois après la saisie de la cocaïne à Oran. En l'espace de 3 jours, les langues des politiques algériens se délient au sujet de l'affaire. والله البرومي كون شفتوا واش قال البرومي مينيستر بعدا. البرومي مينيستر واش قال نشوفوا حنايا. البرومي مينيستر كيقول لهم au cœur bon. Après le Premier ministre Yahya, c'est au tour du ministre de la Justice de s'exprimer. ما بغيتش نديكم لو سيت كله ولكن المهم حنا انتم شفتوا اش كاين اش كيقول. Ils ont déclaré combien de temps شنو؟ انت هو دابا المشكله انتم شفتوها هو جزائري هذا. Ils vont déclarer aussi combien de tonnes de cannabis saisies venant du Maroc. راك تكره مراد والله. هذا هو اساسا كومونتير ديال الجيريان فهمتي. راه اللي ضربهم والله اللي ضربهم على المغرب ماكرو. Il le dit, c'est grâce à l'Espagne. Les bounifs vont devoir freiner leur trafic de coke. Eh ben, moi, je l'avais dit. Macron, vas-y doucement. راك تعطيهم العصا بزاف. حاول عليهم الله يستر لك. حاول عليهم. والله شو نزيدو نكملوا لا بلونشا بي. اي عرفتي ديك 30 مليار ديال الدولار اللي طبعات
هذيك 30 مليار ديال الدولار اللي تبعت حتى من لا بنك لا بنك دالجيري لقات الفلوس كتار. دابا قلت لكم غادي نحق واحد الوقت الله يحضر السلامه، والله الا الفلوس ديال الجزائر غاديو يتعلقوا في الطواليت اوليو دو بابي جينيك، غاديو يديروا لي بيي الجيريان، غتولي تدي البرويطه عامره بالوراق باش تشري كيلو ديال الدقيق ولا كيلو د السكر. اجي حقا نسيت انا هاد الفضيحه دازت شحال من يوم هادي عرفتي. انا كنقول برافو، كنقول برافو لامير دي زاد، الامير دي زاد اللي كيجبد هاد الفيديوهات ديال الناس كيخبيهم، كيمشي كيتخليهم في المصارن ديالهم وكيخرجهم وكيفضحهم. فهمتي، ها انتم الفضيحه ديال امير دي زاد اللي دار، وهو اللي سرب هذا الفيديو ديال داك الوالي ولا لو مير ديال راس الماء. فهمتي، ودابا واش ودابا المشكل سكي غراف، راه دوماج ما ديتكم، ما كاينش ليا نديكم لا فيديو ديال كومي سابيل امير دي زاد، راه كاين عنده 49 48 مار. قال لك 48 مار في الجزائر كلهم impliqués, soit dans des affaires de mœurs, soit dans des affaires de corruption. المهم اونيا اوكان. علاش كنقول لكم ملي كنقول لكم انا هاد البلاد راه ماشيه في الهويه، راه جو ني با مونتي، راه هاد البلاد ما بقى عليها احكام، كل شيء باغي. ها بون لا توجور هادو لي ميغرون سوبساريان غراف اكوزاسيون كونت لالجيري. وتلوح انت تمشي تلوح تشد 13,000 واحد تلوحه في الديزير، راه حرام. فين هي الانسانيه؟ فين هي الانسانيه؟ فين هما؟ تقول ما عندكم قلب، والله ما عندكم قلب بالله. ما اش غنقول لكم؟ يخ منكم، يخ. ها انت قراو. انا هذا الشيء راه ماشي سي با دي سيت الجيريان ماروكان ولا سي دي سيت الجيريان و جو في ريكوبيري هاد لي زارتيكل. فهمتي، l'Algérie en faillite malgré la planche à billets. فهمتي، فوالا. انتم حقا نستوش الشاب خالد هز الرايه بلا بكم ولا بلا بكم، il est devenu marocain دابا وي هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. انا واحد السؤال عندي لكم جزائريين، انا شفت كاع لي زارتيست الجيريان، لي كوميك الجيريان، لي زارتيست المغنيين ولا كلهم tous ils viennent se reproduire au Maroc. قولوا لي شكون كله كاع لي زارتيست ديالكم راه كيجيو عندنا في المغرب هنايا، كيديروا هنايا دي سبيكتاكل، كيديروا سوا دو شونس سوا دو، المهم كاينين هنايا عندنا، ساكنين عندنا هنايا، ساكنين عندنا في المغرب. علاش ما يجوش عندكم نتوما؟ علاش؟ حيت فوتر بيي est invivable. Alors ils préfèrent aller au Maroc où il y a la joie de vivre, où il fait bon vivre. فهمتي، حنا ما معقدين سي سا سكي فو كومبروند. حنا نو سون موفير اتو مام، حنا ما كنعرفوش هذا جزائري غادي يولعدونا، لا واخا جزائري. حنا الشعب ها باش كنعرف لا بروف كل لي ماروكان اي نون فول با الشعب الجزائري اللي معقول اللي مزيان. حنا المغاربه اون نون فو لهذوك الشياته والحكام، حيت هما اللي فارقيننا. هادشي اللي خصكم تعرفوا. La société civile, le premier... ça c'était une caricature que j'avais partagée, bon, je sais pas. Ouais, c'est une... mon ami, je risque pas de passer ton... Bon, anti-DZ, toi tu vas me permettre. ندوز لك ta vidéo. En même temps, je te fais une publicité. On va voir, est-ce que c'est possible ou pas? Voilà. Alors ça c'est anti-DZ, un ami à moi. Enfin, oui, un ami à moi. Pendant que je suis anti-DZ, انا هاد لابارتي هاد الشيء الاول اللي كدير في الفيديو عمر ما عجبني، طويل شي شويه، طويل. tu décourages certains à regarder ta vidéo. حاول ديرها قصيره شويه، صغرها شويه، juste quelques secondes et hop, voilà.
Oh, oh là. والله لا عمر عليكم. Ah, j'adore. Ah, t'as t'as été fort avec la vidéo anti-diesel, je t'admire. والله لا je t'admire. قال لي وريتهم. Vous n'avez qu'à vous desserrer. والله لا عنده الحق. أو desserrez-vous. أو si vous étouffez. هما شفتوا اللي تقولوها وتقولوها غير النصراني وقولوها الحكام ديالكم كي فوزيتوف. علاش باش تدوها حتى اللحيه لحشمه تقولوها لواحد اللي ما براني و قال لك انتوما بنفسكم كتقولوا لي لو لانج سال سو لاف اون فامي. خليوه اون فامي، علاش تقولوها للنصراني اللي والله ما عرفنا مين شدكم. Bon, alors c'est un gars qui vient au Maroc. Bon. المهم moi, je voulais faire شتي عندنا يلا في المغرب كله كاع لي بلاج du Maroc, il n'y a que 6 plages qui ne sont pas bonnes pour la baignade. En fin de compte, toutes les plages du Maroc, elles sont bonnes à la baignade, à part 6 plages. وها هو قلنا هنايا هاد واد مرزق. انا كنت كنمشي لواد مرزق. En fin de compte, maintenant je vais plus y aller. فهمتي؟ راهي واد مرزق سي une 23-24 كيلومتر دو كازابلانكا. سي ان اندوا بيزيبل ترونكيل، كنت كنمشي ليه بكري وكلشي. ولكن دابا راه قال لك زعما سي ماشي نون كونفورم لا بينياد. سي بيزار. اي بورتون ما تما ما كاين لا واد حار لا بتروليي لا والو. جو كومبون با بوكوا. المهم دابا البيضاويين راه غادي يعرفوا. trafic de drogue impliqué les membres du Polisario. ها انتم هذوك المجرمين اللي عندكم تما في الجزائر بوليزاريو، حتى هما كيف راه بحال جنس واحد علمتوهم. ربيتوهم علمتوهم وكل شيء. كيف كديروا انتم الجزائر لا دروغ؟ انا لا دروغ قلتها لكم ماشي غير لي 700. هاد لي 700 كيلو يلاه هي اللي بانت. راه شحال من 700 دازو، بشحال من باريزه كتجي من اير الجيري ودازت من لا دوان، دازت هازينها لي ستيوارت، هازين لي بيلوت لي كوبيلوت، هازين دي بتيت فاليز ديالهم عامرين. فهمتي؟ راه هادشي غير اللي بان. وما راه هادشي راه من زمان كاين، من زمان. يافي ميم دو لا دروغ اللي كتمشي من وهران كتمشي لمارسي. الوغ لا باس دي ريزيرف دو شونج. هادشي قلنا لكم البارح. راه فهاد 4 شهور الاولى 5 شهور الاولى مشات 7 المليار نقصات. فهمتي؟ 7 المليار مشات. وضربوا الحساب 5 شهور 7 المليار، زيدها 5 شهور هي 14 مليار، وزيدها واحد شهرين مثلا واحد 2 المليار. تقريبا 16 مليار في العام. الديفيسيت غتمشي لكم 16 مليون. غتولوا غير في 5 شهور الاولى مشات لكم 7. دونك جيت tu calcules sur 12 mois, ça fait 16. غتخسروا 16 مليار دو دولار نتوما. 16 مليار. المغرب كتسال فيه 30 مليار دو دولار. عامين غتلحقوا شي عامين غادي ديروا الديفيسيت اللي كتسال في المغرب. Bon, j'arrête là les gars et bon, je vous souhaite une agréable soirée et portez-vous bien.